بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. هذه الآيات من سورة النحل في بيان تعداد نعم الله تبارك وتعالى على خلقه، وأنه الرب الإله الذي لا إله إلا هو، الذي خلق لعباده كل هذه النعم، وأنه لم يشركه أحد سبحانه وتعالى في ذلك. قال: والله، بسم الله تبارك وتعالى الذي يعلمه كل الخلق. الله، والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. من بيوتكم، البيت من المبيت الذي يبيت فيه، مكان للسكن للراحة والأمن. فإن الإنسان لو كان على قارعة الطريق لا يكون في سكن، في هذه في العراء وفي الجواء لا يكون في سكن. البيت سكن. فهذا من تيسير الله تبارك وتعالى ومن خلق الله الإنسان. وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا. هذه بيوت أخرى من جلود الأنعام، هذه صفتها تستخفونها يوم ظعنكم وإقامتكم. ترى أنه خفيف، بيت يحمل، غير بيت الحجر والمدر، فهذا بيت ثابت، وبيت ثاني تحمله. تستخفونها يوم ظعنكم في يوم سفركم ويوم إقامتكم كذلك. يستخف هذا البيت الصغير، كما هو الشأن في كثير من الناس في الحاضرة، يقوم يبني بيت، يبني خيمة من هذه، يضرب خيمة كذلك، خيمة خفيفة، بيت محبب إلى النفوس. ومن أصوافها، من أصواف الأنعام وأوبارها وأشعارها، يعني الجلود تأخذونها تنتفعون بها. أصوافها من مأخوذ من الغنم، وأوبارها من الإبل، وأشعارها من الماعز. أثاثا، تعمل الأثاث من الفرش والبسط والمراكب، ومتاعا إلى حين. تتمتعون بهذه إلى حين، إلى حين الوفاة، وإلى حين الموت، وإلى حين نهاية هذه الدنيا. فهذا من خلقه ومن تيسيره سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: والله جعل لكم مما خلق ظلالا. جعل لكم من الذي خلقه ظلالا، وقال مما خلق ظلالا. فالإنسان يستظل يعني من الشمس بأمور كثيرة، بالجبل، بالأشجار، بالبيوت، بالعرائش، بكل ما يعني هو له مصمت، له ظل. فخلق لكم أشياء كثيرة تجعلونها ظل، ستر بينكم وبين يعني الشمس. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا. نصب الله تبارك وتعالى الجبال، ومن رحمته أن خلق فيها أكنان، بيوت داخلة، مغارة يدخل لها فوها ثم يدخل داخلها، فإذا بها مكان فسيح عظيم. ففي هذه المغارات يأوي إليها يعني الرعاة بأغنامهم وبمواشيهم، يدخلونها ويستكنون بها، بل يسكنها كثير ممن يسير وممن يقيم فيها.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا، كن جمع كن تستكنون فيه من المطر ومن البرد أنتم وماشيكم، وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر. سرابيل ملابس، سربال هو اللباس، تقيكم الحر. وذكر الله تبارك وتعالى الحر ولم يذكر البرد، لأن الحاجة إلى سرابيل في البرد أشد، فبين يعني بالقليل على الكثير، بالحاجة الدونية عن الحاجة الكبرى. فكما جعل لنا سرابيل تقينا الحر فنلبس على رؤوسنا وعلى أجسادنا ما يقي الحر، فكذلك البرد من باب الأولى. وسرابيل تقيكم بأسكم، سربال يقيكم بأسكم، بأس شدة الناس بعضها بعض الحرب. والسرابيل هنا إنما هي الدروع التي تلبس من الحديد حتى تقي يعني لابسها، تقيه ضربات السيف والرمح والسهام التي تأتيه عندما يعني يغطي جسمه أو بعض المواضع في جسمه بزرد الحديد وبالدروع حتى يحتمي فيها من بأس أخيه عندما يحاربه. وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك، قال جل وعلا كذلك بهذه النعم في كل الأنحاء ويعني المواطن يتم نعمته عليكم، يجعل نعمته عليكم تامة لعلكم تسلمون. فانظر النعم التامة التي لا يمكن أن تحصى في عناية الرب سبحانه وتعالى وإفضاله على خلقه بالبيوت، بالمغارات في الجبال، بالظلال، بالأنعام التي ينتفعون منها، بالجلود وبالصوف وبالوبر. فنعم في كل يعني ما يحتاجه الإنسان ليعيش الحياة يعني الطيبة الهنية المريحة في هذه الدنيا. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون لربكم، تسلمون له، تسلمون له، تنقادون له سبحانه وتعالى، تذعنون له بما أمركم به، أن يكون يعني الشكر والعبادة له وحده سبحانه وتعالى، فهو المتفضل بكل ذلك. أن تعتقدوا أنه الرب الإله الذي لا إله إلا هو، فتسلموا له وجهتكم ومقصدكم وتطيعوه فيما أمركم به سبحانه وتعالى وتنتهوا عما ينهاكم عنه. هذا معنى الإسلام، الاستسلام لله تبارك وتعالى والإذعان له. قال جل وعلا فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. إن تولوا بعد هذه الدعوة إليهم هذا ربكم، يعني هذه دعوة من الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى يعرف العباد بنفسه أنه ربهم خالقهم، هو الذي خلق لهم هذه النعم وهو الذي يدعوهم إليه سبحانه وتعالى. فإن تولوا عن هذه الدعوة الكريمة من الله تبارك وتعالى للعباد بأن يسلموا له فإنما عليك البلاغ المبين. خطاب للرسول صلى الله عليه وسلم أنه ليس عليه مما كلفه الله تبارك وتعالى به نحو الكفار إلا البلاغ، أن يبلغهم المبين البين الواضح. وهذا قد كان بإبلاغ النبي هذا القرآن إلى الناس وقراءته عليهم، خلاص بلغ رسالة الله تبارك وتعالى. فإنما عليك البلاغ المبين، وبالتالي الأمر إلى الله عز وجل، يعني ليس عليك أن تجبرهم، أن تقهرهم على يعني الإسلام والإذعان، لا، أنت على الرسول الذي كلفه الله تبارك وتعالى به نحو يعني الأمة التي بعثه فيها أن يبلغهم البلاغ المبين. فإنما عليك البلاغ المبين. ثم وصف الله تبارك وتعالى حال هؤلاء الكفار فقال يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. يعرفون نعمة الله من حيث المعرفة، وأن هذه النعم التي يتقلبون فيها من طعامهم وشرابهم وخلقهم ومساكنهم وما حولهم كله أنها هي نعم الله، أنها خلق الله تبارك وتعالى، ولكن ينكرونها بقلوبهم وبألسنتهم. ينكرونها، لا ينسبونها إلا الرب تبارك وتعالى، ينسبونها لغيره. وأكثرهم الكافرون، أكثر الناس الذين أرسل لهم الرسول الكافرون بالألف واللام، يعني أنهم المتصفون
بهذه الصفة الكافرون. ثم بعد ذلك يذكر الله تبارك وتعالى هؤلاء بمآلهم ونهايته يوم القيامة، فيقول جل وعلا: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ليشهد عليه وهو رسولهم يبعثهم الله تبارك وتعالى ويستشهد عليهم: ألم تأتيك الرسالة وتبلغ القوم؟ فيشهد يعني إيه ربي بلغت، وكان موقف يعني قومي مني كذا وكذا، فهو شهيد على هؤلاء. يشهد على من أطاعه فيكون له الجنة، ويشهد على من عصاه بالنار. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا كما قال تبارك وتعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ليتكلموا، ما يؤذن لهم بأن يتكلموا وأن يطلبوا يعني المغفرة وأن يطلبوا الرحمة. ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون، لا يؤذن لهم بأن يعرضوا شكايتهم ولا هم يستعتبون، يعني أن الله تبارك وتعالى يعاتبهم: لما فعلتم كذا ولما فعلتم كذا، من باب العتاب، يعني الذي بعد هذا العتاب إذا اعتذروا وكذا وكذا تقال عثرتهم ويقال خلاص انتهى الأمر وعفوت عنكم. لا. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا، يؤس من رحمة الله تبارك وتعالى فلا يؤذن له أن يتكلم، ولا هم يستعتبون من الرب تبارك وتعالى، يعني أن الله تبارك وتعالى يعاتبهم يعني ليعتذروا إليه ثم يعافيهم الرب تبارك وتعالى ويخرجهم مما هم فيه. ثم قال جل وعلا: وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب يوم القيامة ورأوه وعاينوه فلا يخفف عنهم أبدا، بل عذاب الآخرة عذاب النار في ازدياد دائم، ويستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، كلما خبت نار الآخرة زدناهم سعيرا، فيزدادون سعير إثر سعير عياذا بالله. فلا يخفف عنهم أي العذاب ولا هم ينظرون يمهلون، إنه والله هذا العذاب ولكن أمامكم 100 سنة 200 سنة حتى تدخلوا النار. لا، فلا مهلة ولا كذلك تخفيف لهذا العذاب ولا يوم. فإن أهل النار ينادون يعني خزنتها أن يعني ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب، تخفيف لو يوم واحد راح نستريح فيه بين فترتين ثم نرجع إلى العذاب، فعند ذلك لا يجابون إلى ذلك. قالوا: أو لم تكن تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا: بلى. قالوا: فادعوا، وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. فادعوا، ادعوا الله تبارك وتعالى أن يخفف عنكم يوما، ولكن دعاء الكافرين في ضلال، لا يسمع ولا يستجاب له. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. هذا وقت حصول خيبتهم وخسارهم وعارهم. فإذا رأوا شركاءهم، الله يقول: وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم في يوم القيامة، شافوا الشركاء الذين عبدوهم مع الله تبارك وتعالى من هذه الأصنام والأوثان وغيرها وهذه المعبودات
ومن الذين زعموا أنهم رجال صالحين فعبدوهم، والذين عبدوا بغير، كذلك من الذين عبدوا بغير رضا منهم كعيسى بن مريم عليه السلام والملائكة والأنبياء والصالحون، فإنهم عبدهم من عبدهم بغير رضا منهم ولا دعوة من هؤلاء يعني أن يعبدوهم. فإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك. قالوا هؤلاء شركاؤنا أي في هذا الأمر، فإنا قد دعوناهم من دونك، هؤلاء شركاؤنا الذين أشركنا بهم، نسبوهم إلى أنفسهم أنهم كانوا مشتركين هم وهم في الشرك، فأن هؤلاء دعوهم إلى الشرك بالله تبارك وتعالى، وهؤلاء استجابوا لذلك فقالوا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك. هذا قول هؤلاء العباد الضلال الذين تمسكوا بهؤلاء الشركاء وقالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، يعني ندعوهم من دونك. قال جل وعلا فألقوا إليهم القول، وألقوا هنا يعني ما انتظروا أن يعني فترة حتى يجيبوهم، بل مباشرة ألقوا إليهم القول هؤلاء الذين يعني عبدوهم بالباطل إنكم لكاذبون، إنكم لكاذبون، أي لما يعني ندعوكم إلى يعني عبادتنا ولا حرضناكم على هذا ولا كنا معكم في هذا الأمر. طبعا الذين اللي هم سبقت لهم من الله تبارك وتعالى الحسنى من أهل الإيمان فنعم، والذين عبدوا من دون الله من الآلهة الباطلة وكانوا يحرضون على الآلهة الباطلة فإنهم يعني يتبرؤون من هذا ويسب بعضهم بعضا. أما الملائكة فإنهم عندما يقولون نعم كنا نعبد الملائكة، والله تبارك وتعالى يسأل الملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مشركون. وأما عيسى عليه السلام الذي عبد هو أكبر من عبد من دون الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى عندما يقرره سبحانه وتعالى أمام من عبده ويقول له أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن أعبد الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فهذا شأن كل عباد الله تبارك وتعالى الصالحين الذين عبدهم هؤلاء المشركون دون علم منهم ودون رضا بعبادتهم، فهذا يتبرأ من هؤلاء ويقول له يقول. فالملائكة تتبرأ من الذين عبدوهم ويقول يا رب ما عبدونا، عبدوا الجن، كأنما كانوا يعبدون الجن الذين يدخلون في الأصنام ويخاطبونهم من داخلها أكثرهم بهم مؤمنون. وعيسى يقول لا أنا ما قلت لهم اعبدوني ولا اعبدوا أمي ولكن هم فعلوا هذا وأنا يوم كنت معهم كنت شهيدا عليهم ولما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. وهذا حال كل صالح عبد من دون الله تبارك وتعالى، فإنه يتبرأ من عابده ويبرأ إلى الله تبارك وتعالى أن يكون قد أمر يعني هؤلاء الذين عبدوه بأن يعبدوه. وأما من عبدوا من دون الله تبارك وتعالى وهم كانوا الداعين إلى هذه العبادة من الطواغيت والشياطين فإنهم كذلك يتبرؤون ممن عبدهم ويقولون لا، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون، يتبرؤوا من فعلهم القبيح الذي فعلوا. نعم كانوا شركاء لهم في هذا فقد دعوهم إلى هذا الأمر كما قال جل وعلا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا، والذين اتبعوا هم هؤلاء أهل الباطل من الذين اتبعوا هؤلاء الذين ساروا معهم،
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. يا ليت لنا رجع، يقول لو أن لنا كرة رجع إلى الدنيا مرة ثانية فنتبرأ من هؤلاء المجرمين الطواغيت الذين عبدناهم في الدنيا كما تبرأوا منا. قال جل وعلا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم، هؤلاء وهؤلاء، وما هم بخارجين من النار، وما هم بخارجين من النار جميعهم. الطاغوت الذي دعا الناس إلى عبادة نفسه، وهؤلاء الأتباع ضعيف الفهم والعقل الذين لا عقول لهم، الذين اتبعوا هؤلاء الطواغيت وعبدوهم من دون الله. قال جل وعلا وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول، يعني ألقى هؤلاء الشركاء في زعمهم إليهم القول إنكم لكاذبون ما عبدتمونا ولا ما أمرناكم بهذا ولا كنا معكم يعني على في هذا الأمر فيتبرأوا منهم. قال جل وعلا وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون. انهاروا بعد ذلك. هذا خلاص بعد أن يروا أن الأمر والقوة إنما هي لله جميعا، وأن هؤلاء الشركاء الذين عبدوهم من دون الله إن كانوا صالحين تبرأوا منهم، وإن كانوا من المفسدين كذلك تبرأوا منهم. فعند ذلك الله يقول ألقوا إلى الله يومئذ السلام، خلاص استسلموا للأمر بعد أن ظهرت فضيحتهم وعارهم وشنارهم وخزيهم، وأن الذي تعلقوا به وظنوا أنه منجيهم لا مجال لأن ينقذهم من شيء. وألقوا إلى الله يومئذ السلام، استسلموا لله تبارك وتعالى فيما يفعله فيهم خلاص. وضل عنهم ما كانوا يفترون، كل الذي افتروه وكذبوه وإن هؤلاء آلهة وهؤلاء مما يعني قالوه وزينوه لأنفسهم في هذا ضل عنهم، راح كل هذا ضل عنهم. الضلال هو الذهاب والبعد عن الحق. وضل عنهم ما كانوا يفترون، ذهب وانمحى عنهم هذا. ثم قال جل وعلا الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب ما كانوا يفسدون. هم قسمان، قسم ضل وقسم ضل ودعا إلى الضلالة. فالذين ضلوا ودعوا إلى الضلالة، الدعاة إلى الضلالة، هؤلاء يأخذون عذاب مضاعف. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، كفروا بالله تبارك وتعالى وصدوا عن سبيله، صدوا يعني غيرهم عن سبيل الله، قال جل وعلا زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يكفرون. يزيدهم الله تبارك وتعالى عذاب فوق العذاب، فوق عذاب الكافر الذي لم يكن داعية للكفر، بما كانوا يفسدون، لأن هذا مفسد، لأن هذا يفسد غيره ويدعو غيره إلى ما هو فيه من الشرك والكفر. ثم قال جل وعلا ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. هذا تذكير وبيان لخصوص هذه الأمة التي بعث فيها النبي صلوات الله وسلامه عليه. يعني هذا حال الذي قصه الله تبارك وتعالى، هذا حال الأمم كلها، ثم نص الله تبارك وتعالى على حال هذه الأمة التي بعث فيها النبي صلوات الله وسلم. فقال ويوم نبعث في كل أمة شهيدا، وهو رسوله، يبعث فيها شهيدا عليهم من أنفسهم، وذلك أن الله تبارك وتعالى قد أرسل لكل أمة رسول من نفسها، من يعني ابن العشيرة والقبيلة.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. جئنا بك يا محمد صلوات الله والسلام عليه. أتى الله تبارك شهيدا على هؤلاء الذين بعث فيهم صلى الله عليه وسلم. ولا شك أن هذا فيه قرة عين لأهل الإيمان لمن آمن بالنبي وعازره ونصره، فإن النبي شهيد عليهم وشفيع لهم، وخزي وعار وشنار لمن عانده وحاربه ووقف في طريقه. فالذين صدوا عن النبي وآذوه وكفروا به سيكون العار والشنار عليهم، كما قال تبارك وتعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض. لو تسوى بهم الأرض يعني يدفنون خلص. ولا يكتمون الله حديثا، ولا يكتمون الله حديثا، لا يستطيعون أن يكتموا الله تبارك وتعالى حديثا قط مما حتى حدثوا به أنفسهم، لا بد أن يخرج في هذا اليوم. فمن كان قد أخفى في نفسه شيء على النبي صلى الله عليه وسلم سيخرجه الله تبارك وتعالى فيها. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء. ثم قال جل وعلا: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. نزلنا عليك، وجاء هذا التنزيل منجما مفرقا عليه. الكتاب اللي هو القرآن سمي بالكتاب لأن الله تبارك وتعالى قد كتبه في السماء، نزل في اللوح المحفوظ مكتوبا، ونزل على النبي صلى الله عليه وسلم شفاها سماعا سمعه جبريل من رب العزة جل وعلا، ثم أتى به إلى النبي على قلبه، ثم كتب في الأرض، فهو كتاب. ونزلنا عليك الكتاب القرآن تبيانا لكل شيء، مبين لكل شيء. فكل ما تحتاجه يعني الأمة لتهتدي قد بينه الله تبارك وتعالى. فأعظم هذا بيان حقيقة الرب الإله الذي لا إله إلا هو، وبيان صفاته وأسمائه، وبيان خلقه، وبيان هذه العوالم التي خلقها الله تبارك وتعالى. بداية هذا الخلق للإنسان، طريق هذا الإنسان إلى الرب تبارك وتعالى، ماذا ديت؟ يعني الصراط المستقيم، الصورة الضالة، دحض الباطل، كل أنواع الباطل التي يمكن أن يتذرع بها من يتذرع من الكفار دحضها الله تبارك وتعالى. ثم ماذا؟ ما الذي سيكون يعني في هذه رحلة الإنسان بعد ذلك؟ قد فصله الله تبارك وتعالى أكمل تفصيل. فهو كتاب يعني كامل شامل لكل ما يحتاج للهداية والاستقامة على أمر الله تبارك وتعالى والسير في طريق الهدى والنور إلى الرب جل وعلا. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. فمع التبيان لكل شيء وهذا البيان لكل الناس، ممكن أن يأخذوا هذا البيان لكن يخص المؤمنين أو الخصوص في خصوص المؤمنين أنه هداية ورحمة، هداية خاصة، هداية خاصة، توفيق خاص يهديهم الله تبارك وتعالى بآيات القرآن، كما قال جل وعلا: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. ورحمة لهؤلاء المؤمنين، رحمة من كل شيء، رحمة من كل يعني ما هو من العذاب، من الشرك، من الشك، من عدم الاستقرار، فهو يقين يرحمه الله تبارك وتعالى به. وكذلك رحمة لما يؤهلهم الله تبارك وتعالى بهذا القرآن إلى رحمة الله الكبرى إن جاءهم من النار وإدخالهم الجنة. وبشرى للمسلمين، فيه بشارة للمسلمين، فإن هذا القرآن حمل البشرى من الله تبارك وتعالى للمسلمين والمستسلمين لله تبارك وتعالى السير في طريقه. بشرهم الله تبارك وتعالى بأن يثبتهم على الدين، بأن يهديهم، بأن يوفقهم، بأن يشد من أزرهم، بأن يهلك عدوهم، بأن يكون معهم، بأن ينجيهم من كل المهلكات، بأن في النهاية أن يدخلهم الجنة.
ففيه يحمل هذه البشرى من الله تبارك وتعالى، ولكن لعباده المسلمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من هؤلاء العباد. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.